akin gaje bida karangu bar patisserie pain de rodi de boy bor ora bank de lamto gilokai walyanele resi akan de maji 24 في كل مكان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في برنامج الناس والمجتمع معي ضيف في داخل الاستديو، لأن الضيف ما يكون للمرة الأخير. واليوم كان سمنا الانفانتير، أي هو يعرف نفسه للمشاهدين اللي كان قاعدين بيشاهدوا التلفزيون المصور في العالم وحتى في العاصمة جمينة، أن الكاميرا قاعدة تروح وتسأل الظروف الحياة البسيطة عن المواطنين، يعني كيف ولا زي ضيفنا يعرف نفسه للمشاهدين وياتوه إن شاء الله لنا كمان معكم. خليكم معنا. عليكم. أنا إيسا الرحمة. أنا إيسا الرحمة مولود في 1970 في سيسي، يعني مديرية جيرة الولاية جيرة. وأنا يعني ما أول مرة نجي للنصر يعني نشكرهم كتير، دائما نجي يعني نواصل مع النصر. أول مرة نجي لكم يعني بكلام أنا الفابي، أنا كتبت بلوكا ميجاما لاجا ميجاما ودرس ناس كتير، كتب يعني خاموش يعني دكسيونير أوكي، حكي لكم كتير بكلام أنا الفابي. والمرة ده كان يدور نحكي لكم بتجارة، أنا بتجارة كيف يعني نحكي لكم التجارة. أنا يعني تجارة بديت أنا سخير طول مثل اليوم ده كله قلت لكم بأبوي نروح لحد بحمير وغلب مسك هسه جيفين جميلة. وتجارتي كاسة أنا متخصصة كي يعني بتجارة هنا قطر، لا نسوي قطر. والقطر ده هو مختلف، القطر ما واحد وما اثنين. القطر يعني مختلف ده. أول أنا بديت أوبورجين يسموه أسود، والأزرق ده كلا بديت فوقه. هسه العادي نادر برا إني اللي نياو قدام ده ينادوني إيسا تاجرنا أوبورجين. ده بديت فوقه. يعني ده بيجي سرنا أنا خلاص. ده بترون ده وبعد ذلك على من أوبورجين كمان يعني ثالث آخر. يعني مشينا في عندنا 6 نيامري، وعندنا بابرو، وعندنا ليمون، وعندنا درابة، وعندنا طماطم. كل يعني كمان ده كل كذا أنا متواصل فوقه. بعد من ده بطلنا يعني تلات بيأتوا دولة كاميرون، نسيلوا هناك بيجيبوا لنا الأبوكا مع البنان، ده كلنا نوزيله الكليان. بطل من ده كله نسيلوا بياد ده أنا كاميرون ولا كلنا أنا كاميرون ده عشان عنده صعوبة جينا بياد أنا كان نسيلوا كلنا نوزوه كيف نوديني نوسا نوتسار مندو أبسة مونغو آتي أنغورا مصرو ده أبورزين وأي شيء كله نقسمه ده نقسمه يعني كاره كلنا نودو. وفين جمينا كمان نوصلوا في أسواق ده يعني مثل سوق كبير سوق خلا أي مكان كله كاره نوزوه بيساوي لك اليوم وبعدين كمان نتابعهم كمان لاقوا تلقون نجيبه. بمثل ده قاعد نواصلوا بمثل ده هسه حاليا كمان جايين يعني تورنا بنغور. أوكي. إيسا أنت من بدأت التجارة يعني هسه شيف كيف يعني التجارة لك يا ماجي؟ ولا تجارة ده نقول الحمد لله تجارة يعني عندها بركة. تجارة يعني الرسول ذاته كيف بركة التجارة عشان لعنة عندها بركة يعني كان نادم دخل في التجارة تمشي برسميات يعني عندها بركة يعني ما يستقي إن شاء الله ما تكون يعني ضعيفة تعيش مرتمة أولادك مع أزواجها، لكن تدور صحيح. تجارة يعني هي عندها صحيح عندك صحيح ما صحيح تجارة ذات يعني تنجا ده مالا الصحيح كله يعني عندها تجارة كلها سريع متوقف كيف التجارة جاي عندي يعني قريت كي الفخ اللي كده وماشي بدرب أنا اللي بدورة يعني الرسول بركة فوق ده تبقى له مباركة التجارة عندها بركة كثير. وانتوا تجارتكم يعني قاعدين تمشوا من وين الخضار ولا قاعدين تجيبون من وين يعني التجارة عندنا يعني القطار ده هو مختلف. قطار واحد اسمه مثل يعني ساعات ولا وتير الجادة بيجي من بنغور كاس يعني وتير يعني بس هنو الباكاس بيجي عند يالو أبيض عند درابة وعند ستة. كلا كان جاء يعني يا ستة كله نسيلو يالو وبعد كله نسيلو ونوزيلو الكليان. الوتير ده يعني هو كده أنا كوفيد 19 ده اللي جينا سوبات، لكن الوتير الكبير ده ما وقفه دائما أنا بنقول ده بقاس جاي ده عشان هو بدا واحد بس باقي ترى جاي ينتسل لنا ده كانوا يدلوكم همنا ونوزيلو الكليان، لكن بس واجانا سوبات اللي أنا بريفيري يعني أحوالنا جميعنا. عندنا تكورونا دول عندنا موت دول بيجيبوا لنا ستة بيجيبوا لنا أبورجين بيجيبوا لنا درابة بيجيبوا لنا ليمون ده أشياء كده سوبات عشان هو كده ده يعني جميعنا كومبينة. ووقفوا ده كلا ما بقدر بيجي ولا موتو ولا وتير السخير كلا ده وقبل إلا بوتيرنا بنقول الواحد ده بس الحمد لله ترى بتا كورونا كله بيجي ونجاتهم موتو كله بيجي كلا بدا ده بيجي أنا بنقول ده بيجي
وانا اتو عندك انا درباني باجي انا لينيا باجي انا كندول باجي كلا كل يعني باجي لنا من ابواب كنيسه حتى انا كمان كل باجي يعني هسه كده يعني واشي لنا هم كله بيشيلوا لنا هنا بيشيلوا باجاز يحولوا بودا هذا واجي بفرونتير يجي يدي هو بودا وين ما عندنا دم كلا باجي بدل في انجلي من انجلي كان انا كلام دم كانوا يجونا بيشيلوا لنا هنا كل هسه كده الحمد لله بودا كلها جاي يعني من اي انواع. ونشوفوا السيارة اللي جاب الشتي ولا الدرابة الكوماند يعني جايب اسمه خاص ولا انتوا قاعدين تشتركوا قبل لا ماكو اسمه كده انا مشتركين عندنا بنات انا بنغور كله قاعدين عندنا رجال بنات كله قاعدين كلا يعني كوم ده باجي من هنا ده بلان ده 20 سؤال بلان ده 30 سؤال بلان ده 20 سؤال بلان ده 10 سؤال كلا باسم كلا كان نزل لنا بلان ده عند درابك وشتك وعند يعني درابك وشتك وعند يالو كله عدد كه كلا بعدد انا كوما هو يعرف كلام من هناك اورونات الكليان الرباي هناك ده يقول لنا عندهم 20 سؤال عندي انت 30 سؤال كلا كان جيت والد تفسك يوم دلنا كله ده ندلوكم كله كما كمل ده ما نمرقو كمل ده يا جماعه بدانا كل اللي لقيتوه لقينا حتى قبل نوزع له كليان انا مشتركين وحتى هسه نشوفوا الاوين اللي قاعدين بالقطر يعني هم جايين من مختلف الاسواق هم قاعدين بيشتروا انجرو ولا الباجي بيشتروا ايوه هو الاول اللي تبدهم قاعدين كثيرين ده هم بيجوا لك كليان انا عندي كليان كاس اخر كل عندك كليان كاس كلا كان جودا كليان انا ده بيجي بكوتين اي اجي يسيلوا ادي يمشي يودوا قله ودي يودوا ابوينا ودي يودوا دجين ودي يودوا كبير ودي يودوا سوغاتو كوليرا كلا بوزوم بسوال بيسيلوا هم هناك كمان يمشي يسووا بكورو وبكم يسووا بمثل ده ونشوف عيسى اليوم انتوا قاعدين تتعاملوا كثير خدمكم هسه شايف يعني كثير اللاعبين شايف بيجوا بشوروا القدر واليوم مرة كان جا شالات وعم باكر تعرف اللي يعني قدر كثير راس مال كان انقطع على هل انتوا تقدروا تساعدوه كي عشان تقوم ولا كيف يعني؟ والله ده عندنا معامله كبير مع كليان معامله مالا عشان اول باول كده هم يعني بودا ده كان سارو ده ما يوم يكفوا قرص لا بودا يشيلوا يودوا انت تكفى قرص ده سياده وترجعوا ام باكر ده تجيب لهم بودا جديد اخر جديد جبت لهم اخر ده دليلهم حال امس ده كان بيعملوا قرص بنتو كلا كان سوبات جاب كانوا ده كتر ده كان جا كان اخر بلين ده يجي يتلب يقفل كان بعدين كسران مالا شفت بست تلب جبت بستة و200 6 و500 بيجي كسران ده بقى ينتوك 40 انت كسران ب 1000 ريال لا كان قروش المره القدير كمان بنتوك 400 ولا 200 كبيس ولا بنتوك ده كان تكسب فوقه بمثل يسوي معامله بعدين الاوين عندهم شغل كثير عندهم باري وعندهم قدر كثير بقى ده قروش ده كركه ينقتي مرة يبت عليها كم سالي 10 علي وكلا بقى تجيب توس يوم يوقف فلتا تجي لك انا يعني قولوا ده ودر وتسينك كلا بطن تنتهي بودا اخر تنتهي بودا اخر تقدر تجيب عليكم ولا كلا كم مساوي كمان تكتا من هناك ده بودا الودر هناك ده تجي من علي 2000 علي و2000 لا تكمل لكن ما تكليها عشان كليتها ده ما قالك ليه ست خلاص ان شاء الله والوتير بيجي في الاسبوع ولا كل ما يوم بس ولا وتير موجوده يوميا بيجي هسه مثل اللي مدلل ده قال الاخر ده قال اشياء بمشي بسكن كان سكن ده اسانا امباك اشياء ده يجي امباك هو اللي جاء اليوم ده قال ماشي بس انا امباك قال بمشي متهاول مش اي ما يمكن وتير بيجي يعني الوتير اللي من بنغور بس من اخاليم الاخر ما كيس كده واقف ده اللي في بنغور هسه بنغور وعندي الاخر كان انا كيلو دابا بيجي بدا قال هو جاي لكن هسه مهم جاي ده انا بنغور عندنا بيرو هسه هو كده القاعدين ده بدينا من شهر 3 شهر 4 شهر 5 شهر 6 شهر 7 شهر 8 ده كلا ده انا بنغور ده يجي كمل خلاص كان وقت ده انا كيلو باجي ببدا من شهر 8 شهر 9 شهر 10 شهر 11 انا كيلو كله خليه يكمل كلا كان كمل ده شهر 12 نبدا انا بيرفري حوالي جمينا كندول ولينيا ببركه سمبار ده عندهم جنين كلا انا كان يبدا من شهر 11 ده 11 12 واي شهر 2 يكمل بتم بنغوري بمثل انا هاول وهسه ما الوقت انا الكوفيد 19 ده انتوا قاعدين تسووا كيف يعني على مزير كي انتوا شلتوا كيف ما كثرت الناس وقاعدين مزير انا كوفيد 19 ده عندنا نقول النظام كوفيد 19 ده عندنا النظام ده كان ده اوبليغاتوار لازم كان باجي ده اللي باجي لنا بكسني كان كلام زمان باجي بيسيلك مام بكسني انا كان مرة تجي تسيلك بودا بكارن بكسني انا
كان ياتو بيجي إلا بكذا هذا كم ما جاب بكذا ما نخلوه قارم نجاتك أها وبتبي مزير ده كله زها مكان لكن أما أنا يمكن أروم كه أقول بإسفار أقول بس بكرة ده كان بيجي زها مرة ده ما تقدر لهم لكن بدقيقة دقيقتين ده هم يفوتوا يكون لكم مكان يعني يوم تزاتك بالمزير ده قاعدين تراقبوا للأوين ده عشان ما يجيبوا لكم يعني مشكلة والا ده تراقبوا توالي بس أنتوا كتجار يعني شفتوا كيف الإجراءات أنا الحكومة والله يا الحكومة ده أول ده خوفانا سيا كخوفانا مالا وكذا قالوا كده جميعكم فينا ولا بدا أنا كمرون نجي ولا بدا أنا كنت البجي ولا بدا أنا اللي يبجي ده بيجي ساب مرة مالا عشان بدا وجب وانا كده يعني مسارنا بجي اللي ببدا عندك في دينا كله يكمل ده يجينا صعوبات كده حتى يعني فترة ده كده صعوبات كبير بيجي لنا والحمد لله سمين يعني حكومة ميزير ده رباط أنا شيء كان يعني وتارك لهم يوم وتجوا دخلوا خلاص ده الحمد لله كده الحمد لله نبص لكن أول ذلك واجهنا صعوبات كبير مرة تسيبه ده لكن ميزير ده يعني متفقين ميزير الحكومة ده عشان هو في مسألة أنا مسألة أنا عافية أنا ده يعني تبقوا ما بعرف أقولها نسان سلبيزه نوقو شغل ده ما حكومة سوات الدور لا حكومة ده سوات في مسألة أنا كذنة ده قالين راكبوا يصيروا أيوة كذنة في إيدنا جاي وماتوا إسباس ده كله قالين يصيروا يعني باتيك ده أنا متر كله قالين وتو وأنا كده يعني مزيد أنا حكومة ده قالين تبقوا 100% ما لا عشان في نجاح أنا في مسألة أنا في عافية أنا أبو إيسا أنت تقدر علم أين شايفين الأوين يعني أكثر من الرجال أول كان أوين ما بدخلوا في التجارة لكن في لون الأخير الأوين يعني هم ذاتك إيو قوموا بجهودهم يعني قاعدين بيشتغلوا يعني أنت كشفت كيف يعني أنت كتاجر عليهم شيف الأوين يعني ما شاء الله ما قصر عليهم أوين بمرقوا صلاة الصبح الراجل نايم في البيت أمور أوين بمرقوا يعني قريب الصباح يعني عشان كله بمشوا يعني يرقوا عشان أنا لقوا من الإيش تقول لهم شنو يعني؟ والله ده يعني نساندهم الأوين نساندهم مساندة أكبر مساندة مالا أصلا تسيب الظروف أنا آخر الزمن ده والسلامة الرجال وادين ظروف عندهم كثير نادم عنده يعني دبلوم ما عنده عمل نادم يعني عنده تريويل بدور يبقى مصون ما يلقى عمل نادم بدور التجارة ما يلقى دربة نادم يسوي كلاندو قول ما يلقى خلاص المرقة ده هم وين جاسفين يعني هم جابرين بيجر سالة السوبر سالو يمرقوا ده بكذا بوزو يمشي يصيروا مرة تلقاه 400 500 في سؤال خلاص يسرب يلا تلقى واحد أما الأتامة قاعدين يسربوا يالهم وبعدين كمان رجالهم قاعدين ما عندهم أمل الرجال قاعدين بالبيت هم كمان تبقى كده ما يبقى خلاص تجي يقول تساعد يعني رجاله هم عندك كده كمان هيك تجيب له عشان هو يقول يعني يبقى له عشان كده يلا تربيهم وهو يقول يعني بمسألة هنا خلاص ده الرجال ذاته جاي مسؤولين بكده ما أنا أوين ده أوين يخدموا ما شاء الله ونشكرهم كتير كمان وأنت تقول شنو ليلة الجمهورية لما كان ساب شغل لا يمشي صعوبة لساب ده هو بيشيل في ايدينا سيب يعني كيف يعني في وقت انا بوما ايوه انا بوما ده كيف يعني كل البوما ده هو شال في ايدينا ده بوكو حرام ده قسم مرة من التاس يعني حتى الجيران الآخرين يعني كان نيجير وكان كاميرون كم ارتاحوا يعني في كلام أنا بوكو حرام بسيجا أنا هسه بتان يعني في كوفيد 19 ده سافا كي يسقط ده ما ماشي ده سال في ايدينا وقت سريت الجمهورية سال في ايدينا ده توالي ما تم البوتين البوت ثلاثة اللي جينا تغيير تغيير الآبية البيجات تغيير أنا يعني أي شيء تغيير أنا مراقبة تغيير أنا تجارة تغيير أي شيء كله في إقتصادي كلا دكال ده يعني اللي جينا تغيير كبير والله نشكره كثير ويعني بإنسان بس الرباو بيجي مارسال ده كله أحسن والله أحسن رباو عشان أنت هو قدم كثير بقدم من الشعب وبقدم من الحكومة وبقدم من مثلا أنا تاج كله لما يحفظ ويزيد أيام والله نشكره كثير التجار كله يعني حسيته كيف لأن يعني السوق ذاته يعني يتغير من أول حسينا التوالي أقول لك أول ده ما لقينا صعوبات كبير في التجارة والله إقتصادي لقينا التجارة يعني صعوبات كبير يعني نزلنا 30 مرة واحد لكن لما هو خلاص سارة يعني دركسين سارة كيف أنا إيدينا أنا كوفيد 19 ده كلام ميزة ده توالي التجارة بس أبواب والسوق كله فكوا ولا على الريستوران كله فكوا ما بعد ده خلاص يعني سوق ده بيجي لنا يعني حلو مرة واحد ما عشان هنا عشان في كدار ده كريستوران مسددة أنا خلاص سيئة تمانية كدار ده كله بيستقبل بالريستوران وعلم أغلبية الناس قاعدين في السوق كله يأكلوا في الأوتيل. نعم. علم تلقى يعني شباب قاعدين في البيت 10 تلقى 5 يعني بكان كي يعني بمشوا باكل ما في إلا في الأوتيل. نعم. وعلم كم أنتوا يعني بعد من الأوتيلات دي يعني إلا بسدوا وبمشوا. والله ده أكيد ترى الأوتيلات ده كان مثل الناس كدار ما فيهم ده ما يقدروا يشتغلوا هم كلهم يسدوا خلاص. أبو كما جبنا بنان ما جبنا يعني أبرزين ما جبنا ستة آخر ما جبنا خلاص أوتيل ما يقدر كده. واسا كده معنا اوتيل ده بينينا نينا كلنا هم كلنا مستعدين بينا نينا كلنا مستعدين بين الاوتيل وشكر قال لنا رئيس الجمهوريه احسن من اوتيل باتا ده كلا كل سوالي زمان كل سمنا لي زمان اوتيل ده
ده يعني نادو كان بس داخل ده يقول اسمع كل ما كثيرين اغلبيه كان بيسيلوا يعني بيسيلوا سفري يودوا في بيت الناس بياكلوا وكلا بقينا مرتاحين الساب بقوا مرتاحين هنا بقينا مرتاحين شهر الاوتيل بقوا مرتاحين وكل مبسوطين وشكر كمان للجمهوريه وللحكومه الاخر ان نشكرهم قال جاهدوا يعني يساب يعني بيرتاحوا سياب هم. وانت يعني كيف معامله حقك مع سبحانك كان قاعدين تقدم معاملتكم كيف يعني ما انكم تجسس ما انكم كلام نن ولا كيف يعني؟ لا نحن في التجاره ده والله عندنا معامله جيده كمان عندنا معامله جيده ما لا عشان انت ما عندنا سؤال زي ده وما عندنا هشد انا قاعدين ده مثلا انا بودا انا جاي 20 سؤال اخر هناك ابا ادريس يعني جالي 10 سؤال ولا جالي 5 سؤال يكسر لك انا كلا هنا متوفر ده انت 3 4 سؤال ده يعني بمشي بيوفر لك انا مره اخر كلها يعني هي عندها انا جاب كثير انا جاسيه تنتين من هنا ده سؤالين 3 نوفر لك انا كلام ماشي بمعامله طيبه مره ده ما عندنا اي صعوبه. تمام عيسى كلمتك الاخير تقول شنو للمشاهدين اللي كانوا قاعدين بيشاهدوا التلفزيون؟ والله لسه المشاهدون ده يعني نشكرهم كثير للمشاهدين يعني نسال منهم يعني هم كلهم قاعدين يساندونا في التجاره وهم كلهم يعني بيجيبوا مشاركتهم في التجاره وبيجيبوا علم اللي عندهم كلهم يعني في التجاره بيزيدون لسه التجاره بدون علم التجاره بلا تقنين ما ينفع وهم ذاتك يعني نطلب منهم بطل لازم كتاجر ولا كم عندهم ريستوران ولا وين باي مكان بتشات عندهم في مندو في سار في ابسي في اتي في مونغو في امتيمان ناس الاوتيل يعني يقربوني معنا عشان نوزع لهم البضاعه عندنا بيات عندنا بنان عندنا ابوكا عندنا اوبورجين عندنا شنو اي شيء اللي موافق لهم ده ينادوني كان نادوني طوالي انا يعني نبزهم طوالي ببضاعه اللي بدوروا عشان هم كلهم يعني هنا كلهم يعني بيسووا تجاره عديل ويبقوا مرتاحين هم كلهم كان بيجينا مرتاحين. وكيف يعني المواطنين بلقوك فين يعني انت قاعد ايه؟ ايوه المواطنين انا جمعنا ده انه وصلوا بلقوني في سوق الدنبي سوق الدنبي القديم اللي كسروا ده انا في اوسط السوق ده ما شاء الله للميري كلنا قاعدين في اوسط السوق ده الكتاب ده سوينا ما يعني يقول لك يعني كاش كده الكتاب لا هو بقى ده متوخر حكومه وقت تسير لكن انا مثلا كلنا ده قاعدين بداخل عندنا القديم وعندنا دلال نقودو كلام النادي اللي بدورنا ده يجي بدر داخل كان دخل بدر داخل ده يجي ببورت انا ويست انا المقابل الكبري كان دخل ده يا قال لي ده كبير ده انا كذا كاش جاي قال كان يعني اي شغل بدوره ده بيشيل بودي لازم القاعد بعيد يعني في يعني حوالي جمعنا ولا في بروفيس اخر قال لي بواصل لنا بالتليفون برقانا كمان في كمان تليفون 99 96 10 و3 77 99 96 377 او كان بإرتيل كمان برقانا ب 66 74 80 واي 90 واي 66 74 81 91 ده طوال نرد لهم طوال بني ملاقوم ليل ونهار التليفون بادي بنكات في بنكات تمام شكرا التلفزيون الوطن التلفزيون النصر هو كتب مالا عشان لا انت ساب انا جمعنا ده ولا كل مشيب تلفزيون النصر سابو ده اي مجال هو قاعد كما مهل التعليم ولا مهل التجاره ولا مهل اي بقال لا هم قاعدين ومتجولين وعندهم شجاعه يعني كان عندهم في بيت كلهم مسلك ده نذكرهم كثير على طول امورهم ولا سهل لنا التلفزيون وتبقى عالمي ان شاء الله وناس بيستفيدوا منه ان شاء الله. شكرا كثير. ولا سادة المشاهدين على تلفزيون النصر 24 خلص برنامج الناس والمجتمع خلاص كان كمل وعليهم كمان لقينا تاجر الكبير عيسى حسين رحمة وراكم الكثير بالتجارة اللي كان قاعدين بقوموا فوقها هناك في سوق الدنبي وإن شاء الله يعني ما تكون لنا المرة الأخير وإن شاء الله خليك معنا المرة اللي جاية يكون إن شاء الله نقدروا يعني نلقى منك بالأكثر هناك في التصوير أبو بكر أبسكين ومعكم كمان موسى محمد إن شاء الله نخليكم تتابعوا متابعة سهلة ما باقي برنامج على تلفزيون النصر 24 تفضل أقول عافية. شكرا.